والله الصار ما صار يا عمي. تروح باكر للمقبرة وتشوف القبور او تحضن القبور، شو تقول له بالله عليك الحسين انه وياي؟ يقول له سولف وياي انا اقعد يا ابويا وسالف وياي، بويا من نومتك هاي انا ويش عجبك من نومتك هاي. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك وعلى أهلك المظلومين المعصومين يا عبرة الباكين يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة غريب يا مظلوم كربلاء ومسلوب العمامة والرداء، فاز من اعتصم بحبلكم من العذاب من لجأ إلى حصنكم. يا ليتنا يا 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 ليتنا ندرك قائمكم فنفوز فوزا عظيما. أسأل الدار عن أهل بها نزلوا يا أبوي. ايش قد صار لك؟ 40 يوم مفارق أب. الله أكبر. أسأل الدار عن أهل بها نزلوا يا داير يا دار أين ترى الأحباب؟ أين ترى الأحباب قد رحلوا؟ بويا عيني تفيض دمع الوجد ترقبه. أنا وأنت شو نقول؟ بالأمس كانوا معي واليوم أيوا ويلا. بويا عيني تفيض دمع الوجد ترقبهم ونار شوقي بالحشا يشتعل. أدير طرف عيني بويا يا أبوي، أدير طرفي نحو باب الدار أسأله. إذا يجي الأخو يدخل على وليدات أخوش يقول لهم أخي وين يا ابن أمي؟ أدير طرف عيني نحو باب الدار أسأله يا باب يا باب قل لي هل الأحباب، ويقول لي هل الأحباب رجعوا؟ أنا وأنت شنقول؟ هيهات الملاقى بعد هيهات ما يرجع الغايب. يا باب قل لي هل الأحباب بويا رجع. الإجابة منين؟ يرد صوت باب الدار محتسبا، يرد صوت باب الدار محتسبا، وقال أهل الديار عن الدنيا. راحوا يا عمي؟ بويا قد رحل، شي يقول له؟ يقول له الدلل عينه، الدلل عينه، اريد ابكي وابعد دلل. اذا عندك حاجة خلي انا وانت نقرأ مع زينب سلام الله تعالى عليها، مثلما اليوم ودعت السيدة معصومة. ايوا ويلا. قال والله ابويا الدلل عينه، الدلل عينه، اريد ابكي وين عيل دلل، بويا ما عودانا، ما عودانا، وعلى فراق الابو ما عود. اويلاه اويلاه. اذا عندك حاجة، اليوم قضاء الحوائج، خلي انا وانت نقرا. ليش يقول الولد؟ يقول ما زعل انا، ما زعل انا، كلمة زعل ما زعل انا. بعد يا ابويا، الله يحفظ ابائي ويرحم الامات من عندهم. كل ابو اليوم عنده امل بالولد، شي يريد من الولد يا ابوي؟ شي يقول له بالله؟ يقول له ابويا من يشيله، من يشيله، انا شيلتك وبياك من يشيل، بويا من يشيله، وعلى فراق الولد مهدوم حيله يا ابوي. الله يا الابو، الله يا ابويا. لكن لسان حال الاولاد يقول الليالي الليالي يا ابويا ايش كثر ذي حلوه الليالي، بويا بيتي بلاك بلاياك خالي. اي والله خالي، خالي، شعودهن ذيك. يرجعن الليالي؟ لا، ما يرجعن. يقول له ما هو انت وانقلب على حالك، يقول له وين قلبي انا، والقلب على حالك، ما هو انت ابويا وردت يهون لحظه. ما هو انت. ابويا ما هو انت، الدار شلون اطبها، او ما هو انت وحش الدار يا ابويا علي. نقول له يا الولد ليش الدار وحشه؟ يقول له ابويا رايدينك، رايدينك، كل يوم اربعينك رايد، اي والله رايدينك، وعلت علينا خلاف عين، اي والله عينك او لا قال الله ودع. شنه الانين؟ قالت لو قعد بالدار ايش حلايت الابو لو قعد بالدار. دنت زينب يا اهل هناك، عم انا هنا، عم ايش عندك؟ عم ايش عندك هنا؟ قالت لها عمه لما هجموا علينا البنية اليوم اذا اصابها شيء لها شيء وين تروح؟ تروح لبيها، لبيها يا ابويا. قالت غالي غالي والله الابو يا ناس غالي، بويا غالي، بويا الليالي ونهاري اظل نحب علي ليلي ونهاري. اي والله صدق صدق يا ابويا. ليش اليوم الولد 40 يوم مفارق، مفارق بيه، شي يقول له بلسان الحايل؟ بويا حزينة حزينة دارك صفت وحشة وحزين. بس الصدى يرجع علينا، اقعد وشوف الصار بينا. الله، الصار ما صار يا عمي. تروح باكر للمقبرة وتشوف القبور او تحضن القبور، شو تقول له؟ بالله عليك الحسين انه وياي، يقول له سولف وياي، انا اقعد يا ابويا وسالف وياي. بويا من نومتك هاي انا ويش عجبك من نومتك هاي؟ شنو الامنية يا الولد؟ يقولون اكو هم فاقده خيه، اكو اخو يا ابوي الله يساعد قلبه، يقول له بالله هنا، يقول له ملقاه ملقاه يا محلى الاخو يا محلى ملك. اي والله ترد روحي خويا من اطب للبيت والقاه والقاه يا ابويا. ابيات الدعاء، ابيات الدعاء. خلنا انا وانت اليوم الاولاد من يروحون العمومه، يروحون الاصدقاء، ايش راح يسولف؟ ايش يقعد ويقول؟ يقول له شيريد بويا، شيريد قلبي يا ابويا اليوم، شيريد شيريد يا الولد؟ بويا يقول له اهودن وبد ما يقبل يد يا ابوي. اولا وين الذكريات؟ قال سنين وياه ابونا الخلصينا سنين وياه. اي والله شلون بليلة واحدة ويوم ننساه؟ ما ينسى. ايش راح يقول له بالله؟ يقول له مر عليها، مر عليها النوايب صار دهري. انا ابويا يا ابويا، ابويا النوايب صار دهري، مر عليها، مر عليها ولذيذ الزاد روحي. كل ما اقعد يا ابويا ذكرك هنا لذيذ الزاد روحي، مر عليها يا طارش دورها، والله يا طايرش دورها، مر عليها اشم ريحتها للبعد وعلي يا ابوي. بعد ابو علي هم فاقده خيه، شو يقول له اليوم؟ يقول له تعابي ليش الزين يا دهري؟ كلكم اهل حسه وتعرفون المعنى. ها؟ انا ليش الزين يا دهري تعابي؟ خويا مثل الماي، انا مثل الماي وبجربة تعابي، اخوي وعمري قضيته تعبي على غفلة تاخذه بساعل مني، على غفلة وتاخذه بساعل مني. شنو امنية الاولاد الاخوة؟ واسالكم الدعاء. يقول ابويا ما نسيناك، ما نسيناك وحق عينك يا ابويا ما نسيناك. ليش يا ابويا؟ ابويا ما نسيناك، كل ما يمر مغرب ذكرناك، لهسه نمد لك ونفرش مصلاك، خذينا الموت يا ابويا وياك. دخلوا الاولاد ذكريات، شي يقول للاديب؟ تظل بالبال ما ننسى صوركم، تشب نيران يا فرقت بعدكم. اولا يقول ابويا وذكرناهم، انا شفنا الدار وحشة وذكرناهم. تذكرنا القعدة اللي كانت وياهم، اعزاز القلب ما اقدر انساهم. بويا والعين مشبوحة وراهم. اعزاز القلب بيت الدعاء، اعزاز القلب روحي ما تملهم، واريد انصب بقلبي يا ابويا، انا اريد انصب بقلبي ما تملهم، يا وصف على الزمان الما تملهم، ودعهم وهم اعزاز لي، ودعهم وهم اعزاز. هي زلي. انعم جوابي يا حسين أما ترى. إلهي بفاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها، يا الله اللهم عجل لوليك الفرج. أخواني من أوصاني الدعاء، التمسني الدعاء، اللهم أقضي حوائج المحتاجين، شاف مرضى المؤمنين، أد دين المديونين، اللهم ثبتنا على ولاية أمير المؤمنين. المؤسسون تقبل عملهم بأحسن القبول، وضاعف لهم الأجر والثواب، واجعل محلهم لا زال عامرا لخدمة سيد الشهداء أبي الأحرار أبي عبد الله الحسين، إلى أماتكم أماتي أمات السامعين الجالسين، وخصوصا المؤسسون الساعون القائمون على هذا المجلس المبارك، ولا سيما نهدي ما قرأناه هدية واصلة من دار الدنيا إلى دار الآخرة، إلى روح وضريح من اجتمعنا لأجله. بلغ اللهم الجميع ثواب المباركة. الفاتحة مع الصلوات.